العربية للناشئين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أريد تلميذة نيجيرية. المعلمة تريد تلميذة نيجيرية. أريد تلميذ نيجيرية جديدة. المعلمة تريد تلميذة نيجيرية جديدة. ما اسمه؟ اسمي حفصة. اسمها حفصة يا معلمة. ما جنسيتك؟ أنا غانية. هي غانية يا معلمة. اسكتي أنت، أنا أسأل حفصة. وأنت ما اسمك؟ اسمي خولة. أنا صومالية. وأنت ما اسمك؟ أنا فاطمة. أنا غامية. وأنت ما اسمك؟ أنا حياة. أنا سودانية. عجيب. وأنت ما اسمك؟ اسمي حليمة. ما جنسيتك؟ أنا نيجيرية. تعالي معي، أنت مطلوب.